السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. اخترع العالم فولتا البطارية في عام 1800، وبهذا الاختراع أثبت فولتا أنه يمكن الحصول على الكهرباء بطرق كيميائية، بعد أن كانت الفكرة السائدة أن الكهرباء تتولد فقط بالاحتكاك أو من خلال البرق أو بواسطة بعض الكائنات الحية. واستمرت بطارية فولتا لمدة 30 عاما لتكون هي المصدر الوحيد للكهرباء، حتى اكتشف العالم العبقري مايكل فاراداي في العام 1831 مصدرا آخر للكهرباء، وهذا المصدر الجديد هو المغناطيس، في ظاهرة أطلق عليها اسم الحث الكهرومغناطيسي، والتي قام العالم جيمس ماكسويل بعد ذلك بتحويل هذه النتائج إلى قوانين وصيغ رياضية فتحت الباب لفهم أشمل وأعمق للطاقة الكهربائية وكيفية إنتاجها بشكل واسع، مما أحدث ثورة تكنولوجية شملت العالم بأسره. هذه المقدمة السريعة تخفي خلفها الكثير من المواضيع الشيقة والتي سنقوم بتوضيحها في هذا الفيديو، ومع أنني وضعت تبويب للحلقة وقسمتها إلى مقاطع، إلا أنني أنصح بمشاهدة كل المقاطع لأن كل مقطع يمهد للمقطع الذي يليه. وأقسام هذه الحلقة ستكون: قانون فاراداي للحث الكهرومغناطيسي، التفسير الفيزيائي لظاهرة الحث الكهرومغناطيسي، ثم تصور ماكسويل لقانون فاراداي، ثم سنتحدث عن الصيغة التكاملية لمعادلة ماكسويل والصيغة التفاضلية لمعادلة ماكسويل، ثم سوف نستعرض بعض التطبيقات العملية لمعادلة ماكسويل الثالثة. كنا قد تحدثنا في حلقة سابقة عن معادلة ماكسويل الأولى التي شرحنا فيها قانون غاوس الكهربية، وفي حلقة أخرى تحدثنا عن معادلة ماكسويل الثانية للمغناطيسية، وفي كلا الحلقتين تعاملنا مع المجالات الكهربية والمغناطيسية الثابتة التي لا تتغير مع الزمن. ستجد رابط الحلقتين في صندوق الوصف. في هذه الحلقة سوف نتحدث عن المجالات الكهربية والمغناطيسية المتغيرة مع الزمن من خلال معادلة ماكسويل الثالثة، والتي تظهر أمامنا على الشاشة بصيغتها التكاملية والتفاضلية، والتي تبدو أكثر تعقيدا من المعادلتين السابقتين. وهذه المعادلة تكشف العلاقة بين المجال المغناطيسي والمجال الكهربي، والتي من خلالها غيرت كافة مناحي الحياة ومكنتنا من إضاءة العالم بأسره. كان من المعروف أن مرور تيار كهربي في سلك أو في ملف ينشأ حوله مجال مغناطيسي، وهذا الأمر لم يكن يمر مرور الكرام على عالم فضولي وهو مايكل فاراداي، الذي تساءل بينه وبين نفسه إذا ما كان العكس ممكنا، أي هل للمجال المغناطيسي أن يولد تيار كهربي؟ لأنه كان يفكر في إمكانية توليد الكهرباء من مصدر غير البطاريات. فإذا كانت الإجابة نعم يمكن، فإن هذا سيكون أمرا مذهلا وسيكون لدينا طاقة جديدة للحصول على الكهرباء. صمم فاراداي على أن يتحقق من الأمر بشكل عملي وأجرى سلسلة من التجارب العديدة، ولكن هنا سنستعرض واحدة منها. وضع فاراداي مغناطيس بجوار ملف دائري، وهذا الملف متصلا مع جهاز اسمه الجلفانوميتر لقياس التيار الكهربي، ولكنه لم يلحظ أي انحراف لمؤشر الجلفانوميتر، أي لم يتولد تيار كهربي في الملف. ولكن عندما حرك المغناطيس مبتعدا أو مقتربا من الملف لاحظ حركة في مؤشر الجلفانوميتر، مما يشير إلى مرور تيار كهربي. لكن في كل مرة يتوقف فيها المغناطيس عن الحركة لم يرصد أي تيار كهربي، إن مرور التيار الكهربي يتولد فقط مع حركة المغناطيس. ولاحظ أيضا أن انحراف مؤشر الجلفانوميتر يكون إلى اليمين عند إبعاد المغناطيس عن الملف، ويكون الانحراف إلى اليسار عندما يحرك المغناطيس نحو الملف. ولاحظ أيضا أنه مع زيادة سرعة الحركة يزداد مقدار انحراف المؤشر، مما يعني زيادة في مرور التيار الكهربي، وأطلق على هذا التيار الكهربي اسم التيار المستحث لتمييزه عن التيار الذي يتولد بواسطة البطارية. استمر فاراداي بإجراء المزيد من التجارب، والتي من خلالها توصل إلى قانون فاراداي للحث الكهرومغناطيسي، والذي صاغه في أن التغير في خطوط المجال المغناطيسي التي تقطع مساحة حلقة ملف، وهذا يكافئ التغير في التدفق المغناطيسي، يولد قوة تؤثر على شحنات الملف لتوليد تيار كهربي، وأطلق على هذه القوة اسم القوة الدافعة الكهربية، والتي تعرف بالإنجليزية electromotive force،
ويرمز لها بالرمز EMF، وتعمل في الاتجاه المعاكس لزيادة أو نقصان التدفق المغناطيسي، ولهذا وضع إشارة سالب، وأصبح قانون فاراداي للحث الكهرومغناطيسي كما هو موضح على الشاشة. وللملاحظة، لا تأخذ القوة الدافعة الكهربية وحدة القوة نيوتن، بل لها وحدة الجهد وهو الفولت. ولا بد أنك قد مرت عليك هذه المعلومات سابقا. وعلى العموم سأترك لكم في صندوق الوصف محاضرة تفصيلية لقانون فاراداي ضمن مقرر شامل لأساسيات المغناطيسية والتيار المتردد، لمن يرغب في التوسع أكثر في الموضوع والتعرف على الطرق العملية المستخدمة لتغيير التدفق المغناطيسي مع الزمن. إذا توصل العالم فاراداي من خلال تجاربه إلى طريقة لتوليد الكهرباء دون الحاجة إلى بطارية. حتى هذه اللحظة نكون قد توصلنا إلى نقطة جوهرية، بل أهم ما في الموضوع، وهو أن التغير في الفيض المغناطيسي يولد تيارا كهربيا في الملف الموجود في الجوار. ولاحظ أننا نقول التغير في التدفق المغناطيسي، لأن التدفق الثابت لا ينشأ عنه تيار. الآن عزيزي المشاهد، لابد وأنك تساءلت لماذا التدفق المتغير مع الزمن فقط هو الذي يولد تيار كهربي، أما التدفق الثابت لا يولد تيار كهربي؟ ما السر في الأمر؟ وهنا يأتي الهدف من سلسلة حلقات تبسيط مفاهيم الفيزياء، وهو الإجابة على الاستفسارات التي تدور حول المعلومات التي تعلمناها كحقائق ومسلمات. دعونا نفكر في الأمر على النحو المشابه لقانون نيوتن الأول، وهو أن الجسم الساكن يبقى ساكن، والجسم المتحرك يبقى متحرك ما لم تؤثر عليه قوة ما. وهذا يفيد بأن طبيعة الأجسام المادية ترفض أو تقاوم تغيير حالتها الحركية. ولنسقط هذا الأمر على الملف، ولكن من ناحية مغناطيسية، ونقول أن طبيعة الملف ترفض التغير في التدفق المغناطيسي فيه، لذلك هي تقاومه وتحاول منعه. ولنراقب التجربة التي أجراها فاراداي مرة أخرى، ونرى ماذا يحدث عندما نحرك المغناطيس نحو الملف. إن التدفق المغناطيسي المار عبر الملف يزداد، وإن الملف يرفض ويقاوم الزيادة في التدفق، ويقاومه من خلال توليد مجال مغناطيسي مضاد ليمنع اقتراب المغناطيس منه، أو يمنع الزيادة في التدفق المغناطيسي. ولكن ما هي الطريقة لفعل ذلك؟ إنها طريقة وحيدة فقط، وهي توليد تيار كهربي في الملف ينشأ عنه مجالا مغناطيسيا مضادا لمنع الزيادة في التدفق، أو بمعنى آخر تيار حثي ينشأ عنه مجالا مغناطيسيا يقاوم زيادة التدفق المغناطيسي. ولكن السؤال الآن، من أين يأتي هذا التيار؟ ومن أين حصل الملف على الطاقة ليولد هذا التيار المستحث؟ هذه بالطبع أسئلة منطقية وتحتاج إلى إجابة. نحن نعلم أن مرور التيار الكهربي يتطلب طاقة، وفي حالة البطارية تحصل الدائرة الكهربية على الطاقة من خلال الطاقة الكيميائية المختزنة في البطارية. ولكن في حالة التيار المستحث لا توجد بطارية تختزن طاقة. إن الطاقة الوحيدة المتوفرة هنا تكمن في محاولة الملف إبطاء المغناطيس ومقاومة حركته، أي أن الملف يمتص الطاقة الحركية للمغناطيس في محاولة إبطائه، وبهذا تكون الطاقة محفوظة، لأن ما فقده المغناطيس من طاقة اكتسبه الملف. بمعنى آخر، أن الشغل المبذول لتحريك المغناطيس نحو الملف هو عبارة عن الطاقة الحركية التي يمتلكها المغناطيس، وهي التي تتحول إلى طاقة كهربائية في الملف. ماذا يحدث إذا حركت المغناطيس بعيدا عن الملف؟ إذا حركنا المغناطيس بعيدا عن الملف سيحدث مرة أخرى تغير، ولكن بالنقصان في التدفق، وهنا الملف يقاوم هذا التغير ولا يريده أن ينخفض، وذلك من خلال توليد مجال مغناطيسي يعمل على جذب المغناطيس لإبطائه ومنعه من الحركة. وفي هذه المرة سيولد مجالا مغناطيسيا في الاتجاه المعاكس، ومن أجل أن يفعل ذلك يولد تيارا كهربائيا في الملف في الاتجاه المعاكس. ويحدث نفس الأمر إذا تم تحريك المغناطيس بسرعة أكبر، فيصبح التغير في التدفق أكبر، وهنا يولد الملف مجالا مغناطيسيا أقوى عن طريق توليد تيار أكبر. إذن الطاقة التي تتولد في الملف تساوي سرعة التغيير في التدفق، وعندما لا يحدث تغيير في التدفق لا توجد أي طاقة في الملف. وعندما صاغ ماكسويل قانون فاراداي والنتائج التي توصل إليها، فكر في التيار الحثي المتولد في الملف، وقال أن هذا التيار ناتج عن حركة إلكترونات الملف، وبالتالي لا بد من وجود مجال كهربي ينتشر على امتداد الملف
يدفع الإلكترونات ويؤثر عليها بقوة ليحركها. وهنا يكون ماكسويل قد توصل إلى أن التغيير في التدفق المغناطيسي عبر الملف يولد مجالا كهربيا في الملف، وأن الشغل أي الطاقة الميكانيكية المبذولة في تحريك المغناطيس تنتقل إلى إلكترونات مادة الملف من خلال المجال الكهربي المستحث والمتولد بسبب طبيعة الملف في ممانعة التغير في التدفق المغناطيسي. وبهذا التفسير توصل ماكسويل من خلال تجارب فاراداي إلى الصيغة التكاملية، والتي تظهر أمامنا، وهي أن التكامل الخطي على مسار مغلق لحاصل الضرب القياسي لمتجه المجال في متجه عنصر طول المسار يساوي سالب التغير في التدفق المغناطيسي، والذي عبر عنه بسالب التغير في التكامل السطحي لحاصل الضرب النقطي لمتجه المجال المغناطيسي في متجه عنصر المساحة. والرمز D على DT يشير إلى التغير في هذا التكامل، والذي يعادل التغير في التدفق. ومن الممكن أن نقول العكس، أي أن التغير في التدفق المغناطيسي عبر سطح ما يستحث مجالا كهربيا على امتداد مسار دائري يحيط بهذه المساحة، وهذه المعادلة تتحكم في جميع محطات توليد الطاقة الكهربية باستخدام التوربينات. وبالتالي يكون ماكسويل قد طور قانون فاراداي ليربط بعلاقة مباشرة بين المجال المغناطيسي والمجال الكهربي ويكشف العلاقة الخفية بينهما. لنقوم الآن بشرح مفصل للصيغة التكاملية لمعادلة ماكسويل الثالثة، والتي تعرف باسم معادلة ماكسويل فاراداي. نجد على الجانب الأيسر من المعادلة أن التكامل الخطي على مسار مغلق لمتجه المجال مضروبا ضربا قياسيا في متجه عنصر الطول DL، وDL هنا هو متجه صغير جدا يقع على محيط السطح وهو سطح الملف الدائري في تجربة فاراداي. وبتقسيم طول محيط السطح إلى عناصر صغيرة طول كل عنصر منها DL وضربه ضربا قياسيا في متجه المجال عند هذا العنصر، نحصل على مقدار مساهمة المجال الكهربي عند هذا العنصر DL من الملف الدائري. وبإجراء عملية التكامل نحصل على مقدار المجال الكهربي على امتداد طول محيط الحلقة، وهذا هو مقدار الجهد الكهربي المتولد في الحلقة، والذي عرفه فاراداي بالقوة الدافعة الكهربية. أما الطرف الأيمن من المعادلة يكون لدينا عنصر متجه المساحة، وهو متجه عمودي على عنصر مساحة صغير ضمن مساحة الملف، ومقداره يمثل مساحة العنصر. وبذلك بدلا من التعامل مع المساحة في بعدين أصبحنا نتعامل مع متجه في بعد واحد. والطرف الأيمن من المعادلة يخبرنا بمقدار مساهمة المجال المغناطيسي داخل كل عنصر من عناصر المساحة، وبإجراء التكامل نحصل على مساهمة المجال المغناطيسي على كامل المساحة، والتي هي مساحة الملف الدائري. إذن يكون لدينا على الجانب الأيسر مساهمة المجال الكهربي على طول محيط الملف الدائري، وعلى الجانب الأيمن لدينا مساهمة المجال المغناطيسي عبر مساحة هذا الملف. ودعونا الآن نركز على معدل التغير لما هو داخل التكامل على الجانب الأيمن من المعادلة، والمتمثل في الرمز D على DT، والذي يحدد معدل التغير لهذا التكامل بالنسبة للزمن. وعبارة معدل التغير تعني مدى سرعة أو بطء تغير شيئا ما، وهناك طرق مختلفة للقيام بتغيير التدفق المغناطيسي عبر الملف. يمكنك بالطبع تحريك المغناطيس داخل وخارج الملف، ولكن يمكنك أيضا تغيير مساحة الملف أو تدويره. وبغض النظر عن الطريقة التي نختارها، فإن الجانب الأيمن من المعادلة يأخذ في الاعتبار حقيقة أن المجال المغناطيسي عبر الملف يتغير. أما الإشارة السالبة تعني أنه إذا زاد معدل تغير المجال المغناطيسي المتدفق عبر المساحة، فإن المجال الكهربي المتولد على امتداد محيط الملف سيكون في اتجاه ينتج عنه تيار كهربي يعاكس الزيادة في التدفق. وإذا انخفض معدل تغير المجال المغناطيسي، فإن المجال الكهربي سيتولد في اتجاه يحاول زيادته. وإن هذه العلاقة المتعاكسة تعرف بقانون لينز، وهو القانون الذي طوره الفيزيائي الألماني هنريش لينز، والذي لاحظ أن التيارات الكهربية المستحثة من تدفق مغناطيسي متغير مع الزمن تتدفق في الاتجاه اللازم لمعارضة التغير في التدفق. ويفيد قانون لينز في تحديد اتجاه المجال الكهربي المستحث حول الملف،
حتى لو لم يكن هناك تيار توصيل يتدفق فعليا في المسار. ولهذا السبب يكون المصدر الرئيسي للتيار الكهربي في العالم هو تيار متردد، لأنه يتولد حسب معادلة ماكسويل فاراداي. كما وتجدر الإشارة هنا أن هناك اختلاف جوهري بين المجال الكهربي الذي تولده الشحنات الكهربية والمجال الكهربي المستحث من التغير في التدفق المغناطيسي، وهو أن المجال الكهربي المستحث له خطوط تدور في حلقات مغلقة مثل المجال المغناطيسي، بينما المجال الكهربي الناتج عن الشحنات فإنها خطوط تنتهي عند الشحنات. نأتي الآن إلى الصيغة التفاضلية لمعادلة ماكسويل فاراداي، ويمكن اشتقاق هذه الصيغة من الصيغة التكاملية باستخدام نظرية الدوران، والتي تعرف أيضا باسم نظرية كلفن وستوكس. وهنا في الصيغة التفاضلية يظهر الضرب الاتجاهي بين المؤثر التفاضلي نبلة ومتجه المجال الكهربي، ويعرف كل من نبلة وإشارة الضرب بالدوران أو كيرل باللغة الإنجليزية. وهذا يختلف عن التباعد الدايفيرجنس الذي تحدثنا عنه في حلقة المعادلة الأولى لماكسويل والمعادلة الثانية، حيث أن عملية الضرب هنا هو ضرب اتجاهي، أي ينتج عن حاصل الضرب الاتجاهي كمية متجهة تعطي مقدار واتجاه دوران المجال الكهربي حول المسار المحيط بالمساحة التي يحدث عندها التغير في مقدار التدفق المغناطيسي. وإن دوران المجال يكون معاكسا للزيادة أو النقصان في التدفق، وهذا ما تشير له إشارة السالب في معادلة ماكسويل فاراداي. ولتبسيط مفهوم دوران المجال الكهربي سوف نستعين بمتجه يصف سرعة تدفق الماء، وهنا يشير المتجه الكبير إلى تدفق سريع للماء، ويشير المتجه الصغير إلى تدفق بطيء. الآن نتخيل مروحة عند هذه النقطة مثلا، ستدور المروحة بسرعة كبيرة لأن مقدار التدفق هنا كبيرا، وعند وضع المروحة عند هذه النقطة حيث التدفق أصغر نجد أن دوران المروحة أصبح أقل. والمؤثر التفاضلي نبلة في المعادلة يعمل على حساب مقدار واتجاه هذا الدوران. يمكنك أن تطبق نفس الأمر على معادلة ماكسويل التفاضلية. فإذا كان التغير في التدفق المغناطيسي يناظر تدفق الماء، فإن دوران المروحة هو دوران المجال الكهربي حول محيط الملف أو محيط المساحة التي يعبر منها التدفق المغناطيسي. ولذلك يعتبر الدوران مؤشر مفيد لتحديد خصائص أي مجال كهربي نقوم بدراسته ومعرفة كيف يتصرف. أما الجانب الأيمن من المعادلة هو مقياس لمدى سرعة تغير المجال المغناطيسي الذي ندرسه بالنسبة للزمن. ومرة أخرى الإشارة السالبة لها نفس المعنى الذي تحدثنا عنه قبل قليل، وبالتالي تخبرنا الصيغة التفاضلية أن معدل التغير في المجال المغناطيسي على سطح معين يتسبب في دوران المجال الكهربي على طول المسار المحيط بهذا السطح. وهذا نفس ما توصلنا له من خلال الصيغة التكاملية. من التطبيقات على معادلة ماكسويل فاراداي الثالثة المحرك التوربيني، حيث يتم الاستفادة من مصادر الطاقة المختلفة مثل طاقة البخار أو الطاقة المائية أو طاقة الرياح في تدوير ملفات على شكل حلقات في مجال مغناطيسي، فيتغير التدفق المغناطيسي مع الزمن وينتج عن ذلك تيار كهربي متردد. ومن التطبيقات الأخرى أجهزة الكشف عن المعادن، وهو عبارة عن جهاز يحتوي على حلقة يمر بها تيار كهربي في صورة نبضات ينتج عنه مجالا مغناطيسيا. فإذا كان هناك جسم معدني تحت الأرض فإن هذا المجال المغناطيسي سوف يولد تيارا كهربيا دورانيا في الجسم المعدني يعرف باسم التيار الدوامي، وهذا بدوره يولد مجالا مغناطيسيا معاكسا في حلقة الجهاز، فيعطي تنبيه على وجود جسم معدني تحت سطح الأرض. وهناك الكثير من التطبيقات الأخرى التي سوف تجد لها شرحا مفصلا ضمن مقالات كيف تعمل الأشياء على شبكة الفيزياء التعليمية، مثلا كيف يعمل الدينامو، كيف يعمل الموتور، كيف تولد المفاعلات النووية الكهرباء، كيف تعمل المحولات الكهربائية وغيره الكثير. وفي الختام هذه هي معادلة ماكسويل الثالثة، والتي تعرف باسم معادلة ماكسويل فاراداي للحث الكهرومغناطيسي.
والتي تبرز أهمية العلاقة بين المجال المغناطيسي والمجال الكهربي، وهي مبدأ أساسي في فهم آلية عمل المحركات الكهربائية والمحولات والعديد من الأجهزة التكنولوجية التي تعتمد على الحث الكهرومغناطيسي. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلك كل جديد، كما نقدر دعمك بالإعجاب والمشاركة. شكرا لمتابعتكم، ونراكم في الفيديوهات القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.